يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. حبايب قلب الغالين، جيت وياكم وفيديو جديد، وراح نبدي وياكم بالحمر، طير الحمر. لاني 13 احمر. هسه راح نطيرهن ونسولف وياكم على اخبارنا. راح لبتعد لي غاد حتى اقدر اشوف اللي نقبل لي غاد. يمكن ورا وين شنو الموضوع اللي راح يتقلبن. راح اطب الحفرة يا معودين. هاي اول مطيار الحين اليوم، ما مطيرهن، ما مطلعهن الطيور. هسه الساعة 11 ل10:50. هذا اللي جاي. بيانات. ايه حبايبي، خل اسولف لكم على الزاج اللي صار وياه. طبعا قلت لكم انا دقيت على صاحبه ما حصلته، بعدين ما ادري يجوز داق يمه وفاصل هو، فسوالي مسكول هو نفس الرقم. خابرته تعمي ما يخالف، خابراني حتى ما يطلع من ذمتنا. فخابرته قلت له ابي طايح لك زاجل، رايح لك زاجل شي مروح. قال لي مروح. قلت له هذا برقمك لزمته اليوم. انت منين؟ قال اسم منطقة بالعمارة بعلي الغربي. قلت له ما السباق؟ قال لي شلون اياهم منهم؟ فشكله صاحبنا مضيع هواية بالسباق. انتم قال انت وين شلون توصل لي اياه؟ قلت له يعني ما ادري، هو انا اللي اوصلك اياه؟ قلت له اني يعني مكان شغلي بين الرفاعي وقلعة السكر، بس ما اقدر اوصلك اياه. قلت له الطير راح اوكله واشربه مي وهاي واطير لك اياه ثاني يوم الصبح. قلت له لان انا ما اقدر لا اطلع ولا احد يطب لي، اني هنا بشغل شركة اجنبية وممنوع علينا. زين. فقال لي لا تطيره. قال لي يا هو شلونه؟ قلت له هذا زاجل هيك وهيك. قلت له عم انا اول مرة اشوف زاجل بريشه مشروق. قال لي شنو ما شايف زواجيل؟ قلت له انا اسف عمي، بس ما شايف ما شايف زاجل بريشه المشروق. جانين زواجل احنا. قلت له هاي مال تور. قال لي وياه منهم؟ قلت له هذا مريش وهاي. قال لي بطويرني بحلقه ايش؟ قلت له اي هذا بيه مكتوب همينه مال السباق. قال لي احنا فكيناهن، فكوهن مسافه يعني مو بعيده عنهم، وتقريبا صاير بنص الطريق منا، فالطير طالع بالعكس وجاي علينا بدل ما يرجع عليهم. المهم قلت له راح اوكله واطيره. قال لي لا تطيره باكر، خاف الطير تعبان بيشي. قلت له انتو شو وقت فاكين؟ قلت له الطير تعبان ميت من الجوع. قال لي هاي صار 10 ايام مفكيناهن، يعني صار له خطية الطير هذا 10 ايام ما ملزوم، وكانت ايام الهواء والهاي والمطر وهو خطية يهوش. عشان ينقلبون ما شاء الله، جناح كلش حلو. بعد عافية. زين. قال لي خليه كم يوم يمك ووكله وهاي، خليه يستعدل الطير يصحى وطيره. لا يا عمي صار تدلل الطير، راح يظل يمي ياكل وياخذ حلاجات ويشرب مي وتدلل. والله عمي واحد ثاني يقول لك تعال تريد فكاكي؟ تريد اجيب فكاك. ايش تسوي له؟ هاي همينه يطلع من ذمتنا. الطير بعد ما طيره والله. الطير استعدل زين، صحته زينه هسه. خلنا اشوف لكم اياه.
هذاك هو الطير واقف على الصندوق جوا. هذا النزل وعم طلع منه طلع التور اشيله ذبه ويا الحمر، منه طلع الحمر اجيبه ويا التور، سويبات هنا ويا التور. ثاني خايف من عنده طير مريض، انا عايزني مرض ان طيوري يوميا ميت لي واحد. هذا اللي كان هنا المريض مات التار زين. وهنا هذا اللي شوفتكم وياه الفرخات بنات هذا العوار، واحد بدرنج وواحد احمر. البدرنج بيوم اللي صور تو البارحة سديت التصوير ما زلت هذا سديت التصوير كان اباع عليه شو هذا راسه يفتر من نيوكاسل. البارحة عزلته قلت يعدي لي لأمهاته يعدي هذا اخوه الصغير وياه. والله صبح الصبح لقيته ميت، شو اسوي له؟ نعم والله. وذن الفرخات شوفتكم وياها بنات التور اللي جو رزية بالفيديو الفات، واحد كبير واحد صغير، الصغير مات ومبين صحته مو شي كان زين مات. وبعد ايش عدنا ذن بيضات مثل ما قلت لكم. هنا بيضتين هناك بيضتين جوا هناك هم تبيضت. البصفر بعد هي اليومين ثلاثة تبيض زين. البصرة ويا جواها بيضتين. هنا هذا اليوم شلته جوا السوريات ذن دايات. واحد من الفرخات شلته ذبيته ميت لان بنات التور انها جواهن، لا مو بنات البصفر جواهن بنات ذني مالات البزرق والبسود زين. شو تسوي فدوة. وهذا الجو هاي الفرخات هي بالجو الزين مو كلها تطلع يشيل عن القلب. الحمد لله والشكر. سير يكون الطيور الكبار هم تفقد صاحية ما تنضرب ما فينا حيل والله خطية. فحبايبي هسه شوية ورا ما نزل الحمر قلت راح افتح هذا طلع ويا طيور بقى وطيرة ادبه توكلت هنا هو ماكل شبعان وطيرة واشوف اصوره اخاف هذا اسمه قل لي ترى هذا راح اخاف اقول له طيرتك اياه يطلع من ذمتنا. احد الشباب طبعا متابعيني الله يحفظكم كلكم وكلكم عزاز علي اسمه دموع الورد قال لي لا الطير الزاجل بقيه. والله حبي شو اسوي بيه يعني هو طير تعبان وهمينه هاي ذمه طير مو انه وبي رقم لو ما بي رقم نقول يابا صاحبه ما معروف خليه بس بي رقم وطير عاوي تسوي له طيره ان شاء الله يعوضنا بلزم زين. يلا حبايبي اقطع وارجع وياكم خلنا شويه لح عليهن صار 8 دقائق 9 دقائق. يلا تحياتي لكم حبايب قلبي. هذا الطير وكلناه وشبعناه وشرب مي وصار لضيافتنا 3 ايام. هذا الزاج اللي تشوفوه بحلقات برجليه. هسه راح اطلع طيره ونشوف الكت الله يرجع لاهله. عود انا اخابر صاحبي اقول له يابا ترى انا طيرتك اياه صار له 3 ايام عندي كافي. هذا شوفه لو طار لا هاي شنو انا قلت هذا البطل راح يشلع بوجهي لكن صقر فوق شاهين. هاي البصفر شوفوا المعيش هذا فعلها اول مرة يزوج فبعده ما عنده خبرة يعرف بس اسمه ويطارد ويركض وراه.
هذا الزاجل مال السباق راح طبل وحده الفرج. اي والله شوف الفرج هسه طلع ما شاء الله، يبا على برج الحمر همين. هذا يجي يلا راح الشي كافي لتلح. هذا طلع. لا والله هاي الزاجلة مالتنا فاردة النسل كانت، هو دافن ويا الطيور ما شاء الله عليه. لك روح بابا روح. وين طلع يمكن والله. لا هذا بعد وياه. شنو السالفة؟ لك روح لا لك يا معود. هاي عندنا الزاجلة اللي كانت مقصوصة جبناها من بغداد وجريناها، هي صغيرة لازم هي شادة كانت بس كملت تطير وياهن. دافن وياهن. جيب لي صدق هسه قل هذا الزاجل فاكي سابقون بيه واحنا لزمناه ورا يومين طيرناه. اذا ما يقول لي جلد فرخ هذا وماخذ جنحة ويا الطيور اكبر احنا شلون صعدن بيه هو وياهن ولا كنه. ما شاء الله نعمة نعمة. والله لو بيك خير من الباب بس افتح الباب انت بوجهك، لو جاي بيك تريد تجلد ولا سلم علينا. ما شاء الله يعلى وياهن تار ما شاء الله كلها علت. حتى البصر ودنا وياهن. شنو عندنا باقي؟ البصفر وفحلة جوه، البصراوي جوه. هذا على البيض. هذا اللي طيارات ثنتين هذا البيض دارسيني وفحلة. وهنا الرزية وفحلة وطيارات. هاي فاتي بالهند. يلا خليه نشوف هذا وينه. بعده وياهن هلا ويدي براسه قبلهن. ذاك التار مالنا طق. ذاك اليوم غير راد يبيت هو يلعب بيه لعب. هذا التار هسه مطق من الطيور ما تزوج وتفضنا. يلا خلنا نقعد ونشوف شو تقولون. نصلت الطيور وهو وياهن بعد حلقاته بي وهاي حتى يرجع لحليه حتى خاف يروح من اذا احد زمان يخابر على صاحبه عود. الآن يشوف شلون يقدر يوصل لصاحبه او صاحبه يوصل له. هو حكي ما ادري شلون صاحبه كان يقول مسوي مني علي. هذا باع وياهن والله دافن. تشوفوه
يتمصرع وش اسمه ولا كنه يطير فوق سطحه. ذاك التار وين راح؟ ماكو طش بجداك هو العالي ذاك بوحده تشوفوه لو لا ما ادري مبين لو لا الشمس شوية ما تخليني اشوف. ينقلب وياهن جنحين اي ما شاء الله اللهم صل على محمد وآل محمد. بينا بخت عمي. يعني هسه صاحبه ما يعرف لي نقول هذول الجماعة اللي بهذا الاتحاد شو اسمه مال نادي صقور العروبة من شافوه من ودالهم وياه هذا الطير وسج حطوا له حلقة مال السباق ما قالوا له عمي صدق تحكي انت هذا الطير مضرب هذا الطير مصابي ريشة مشروقة شنو زاج الريشة مشروقة. اي طلع الو اي طلع اي روح اي خوش نعمة شو اسوي له يعني ها شو اسوي له هاك يريد ينزل قبل لان هو ذاك تشوفوه يباوع. هذا مو الضخم هذا مالنا اللي بصفه هاي الطيرة هذا هو اللي جاي فني ذاك هو من هذا المنا راح ينزل قبل يطير ينزل قبل اي كأنه راح يشلع هاي من يسوي الطير يعني راح يشلع اي كلش راح يشلع كلش قبل الطيور راح ينزل. بصراوي خطية صار هاي مو بطير هاي بس مدى لحق الحين والله. هذا بنها زين صح انا قلت بنها قلت لكم ولا خلق ذاك اليوم زين صح وين التار ظل بوحده بالعالي وينه ماكو قطع. هذا اللي دارسين يوم عليه هذا نزل استغفر الله بعطيوري بعد فوق. عم انت مربينك هنا مخرجينك هنا قبل شنو موضوعك؟ يلا حبايبي راح ارجع اطير لوحدي سد الغيور وكشر لوحدي واشوف شوف تاليها وياهن. يلا حبايب قلبي راح انهي الفيديو حتى لا يصير طويل. تحياتي وحبي واحترامي لكم واشكركم على التشجيع وعلى التفاعل بالقناة. تحياتي لكم يا حبايبي مع السلامة.